الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا زبر के साथ अलिफ आएगा وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرات من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته يبين الله لام को लंबा करना لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة मीम को लंबा नहीं करना यहाँ देखना बेटे يدعون إلى الخير अलिफ को पजामा आएगी तो क्या होगा ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون